ديفيد دوبريك مليار مشاهدة لفيديوهاته بس بدون أرباح بسبب حقوق النشر، بس هو يعيش حياة الأثرياء. كيف؟ بفضل إعلانات خاصة فيه هو بنزلها على فيديوهاته.